السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهيك بنكون رجعنا للجزء الثاني عن تحديد العطل، عدم دوران الجرن غسالة أو حوض الغسالة مع تصليح العطل. بالجزء الأول حكينا عن الإقشاط وكيف فلت الإقشاط والسبب اللي كانت البكرة مو مشدودة منيح. وهلا بهذا الجزء إن شاء الله رح نحكي عن الميتور وكيف فينا نكشف العطل وكيف فينا نصلحه. تعالوا معي وخليكم معي لنهاية الفيديو إن شاء الله بتستفادوا. هلا أنا مشغل الغسالة فيها مي مثل ما شايفين معي، ما في لا صوت ولا شي، ما فيني حدد عطل إذا ما طلع عندي صوت. هلا بلش يطلع صوت التايمر الأوتوماتيك. بهذا الشي تم ما عطتني صوت معناتها بتطمن إنه الكرت تبعي، الكرت بالإضافة للتايمر تبعي أموره بخير. بهالعملية هي بدي انتقل لشوف الإقشاط، بعد منها بشوف الميتور. هيك تأكدنا هلا بإذن الله إنه الكارت والميتور، الكارت والأوتوماتيك ما فيه شي. تعالوا معي لننتقل سوا لنشوف ورا الغسالة. هلا عندي ورا الغسالة الإقشاط تبعي مركب. طبعا أنا الفيديو عم بعمله تعليمي لإلكم مشان انتو تستفادوا. هلا أنا عندي الفحمات تبع الميتور، بدنا نشوف الميتور ونفحصه. عندي خط تبع الفحمات تبع الميتور أنا فاكه مشان أرجيكم عطل يعني كيف بيكون. هلا في بعض الغسالات شوفوا رجع عندي اشتغل التايمر. هلا انا عم جرب على الغسالة، في بعض الغسالات بتعطينا مثلا وميض. عم جرب على الغسالة اللي انا ما بتعطيني شي، مو عاطيتني ولا عطل، بس الجرن واقف. هلا انا اول شغلة رح احط فيها، طبعا مثل ما نبهتكم ما فينا نشتغل شغلة خاصة يعني ان كان بالميتور وبجرن الغسالة، هذا كتير شي خطير يعني ما فينا نشتغل لحنا ومشغلين الغسالة. خليني احطه هون. هلا انا اول شغلة بدي ساويها بعد ودي فك موتور الغسالة، بدي فك القشاط اللي هو بحط ايدي على القشاط، بحط اصابعي هيك على القشاط، بسحبهم باتجاهي لعندي بطلع معه مع البكرة مثل ما شايفين معي، بفلت لحاله بعدين. هلا بهالطريقة هيكون رح نأمن القشاط. بدنا نطلع على موتور الغسالة، هي الموتور عنا الغسالة، بدنا نطلع وين في براغي. كل موتور كل غسالة بتنفك بطريقة شكل، ما فيني اعلمكم على جميع الموديلات، بس ان شاء الله مع الايام يعني كل ما بدي فك موتور كل ما بدي ساوي شغلة بصور لكم اياها وان شاء الله بتتعلموا. هلا هون عنا هذا الموتور، عنا هي جنب لإله في برغي، الجنب الثاني ما إله. بنطلع بجهة الخلف مثل ما شايفين معي ما إله شي. خلونا نفك هذا البرغي سوا ونشوف كيف نفكه بعد منه. هلا انا كان لازم جيب الطقطاق، بس انا عم بشتغل شغلة ان شاء الله الكل يعني محاول انه العالم تستفاد بقلب بيتها، يعني تقدر تفك لحالها وتصلح لحالها. بنفكه بجهة اليسار، دائما الفك عنا بجهة اليسار. هاي البرغي طلع معنا. هلا بهالحالة هي بننزل الميتور لتحت شوي مثل ما شايفين، كان فوق. بعد ما فكينا البرغي نزلناه لتحت شوي، بنسحبه باتجاهنا. سحبنا الميتور باتجاهنا، صار معنا الميتور بين ايدينا. بدنا نساوي شغلة ورجيكم اياها من الجانب الثاني. بدنا نفك الكهرباء تبع الميتور. شايفين معي خطوط الكهرباء إلهم ضفرين، هي ضفر وهي ضفر.
بنضغط اول ضفر من جناب، وبنضغط الثاني وبنسحب. هلا هيك صار الميتور بين ايدينا. تعالوا معي لنشوف شو عطلنا بقلب الميتور. هلا العطل تبعي انا بالميتور، حددت العطل انه عطلي بالميتور، الاشارات ما في شيء. الكرت عطاني صوت، التايمر عطاني صوت، يعني هو الكرت والتايمر واحد، يعني تا ما اخذت صوت انا من الواجهة، صوت تكتكة او شي، معناتها عندي عم يعطي امر للميتور. رجعت لورا لقيت الاشارات شغال. هلا عندي انا اللي مساوي فاكك خط تبع الفحمات، فاكك الخط. يعني هذا العطل بدي ورجيكم اياه انا. العطل وقت بتساوي هيك شي الغسالة بيكون عنا عطل بالفحمات اللي هنين بالجنب الخلفي تبع الميتور، مثل ما شايفين. هي وحدة وهي وحدة، فحمتين. نفكهم ارجيكم موديلهم من جوا. الفحمات بس تدوب الفحمات معك بدور الميتور. وهذا سبب كبير وعطل كثير يعني بيصير هذا بالغسالات. شايفين الفحمة؟ انا عندي هلا الفحمة شغالة طبعا 100%. هي هيك بعد ما فكينا الفحمة. اهم شي بس تفكوا الفحمة، ما تفكوا جنبين سوا، ما مشان ما تخربطوا، لانه كل فحمة الى اتجاه. مثل ما شايفين معي هون الى شفة الى اتجاه. شايفين شلون موديلها؟ يعني بس تفكوا التنتين بتخربطوا. تا ما خربطتوا يعني بتفوتوا حالكم بشغلة مالكم فيها. خليكم فكوا قطعة قطعة. هلا الفحمات الجداد عندي، هلا هذا الفحمة، هي الفحمة موجودة بقلب بيت. هذا البيت بينفتح لسه، بتصير على الشكل على هذا الشكل. هذا البيت طبعا موجود منه، بس نحن ما في داعي نشتري ونتكلف. نحن عم نساوي كل هالشغلة مشان ما نتكلف. نحن علينا بس نلاقي الفحمات بهالشكل بهالحجم هيك مثلا. هذا عندي الفحمات واقفة، لازم غير فحمات لحتى يشتغل الميتور. اطول من هيك مثل هذا الشكل هيك شغالة، تا ما كانت بهذا الشكل مو شغالة. الفحمات عندي جدا رخاص، على فكرة سعرهم مو غالي. هاي هن الفحمات جداد، بيتغيروا تقريبا كل 3 سنين لل5 سنين، هيك شي تقريبا. وبهيك بعد ما عرفتكم على الفحمات، صار بإذن الله لحالكم فيكم تغيروهم. طبعا الفحمة بس نحطها ما بتقبل الغلط، إلى من على الجناب أضافير لتركب على الأضافير تبعاتها، ما بتقبل الغلط. بنركب الغطا فوق منها. مثل ما قلتلكن بتحاولوا تفكوا وحدة وحدة. شايفين هون في حرف هون على الفحمة، بدنا نفوت الفحمة لجوا ومنركبها، بتركب بقرنتها. منحط البراغي ومنشدهم، وبهيك بإذن رب العالمين بنكون نهينا قصة الجزء الثاني. بكون ساويت لكم اياها. وهي الفحمات كتير يعني هذا العطل كتير عالم عم تعاني منه، عم تفكر انه شغلة ميتور ما ميتور. في عالم ما عم تصلح، عم تخاف يعني انه الميتور شغلة غالية وهالشي هذا. لا بالعكس، تكلفتها جدا بسيطة. هلا بهيك بكون ركبت الفحمة وبدي ركب الميتور. وبهيك اول شغلة بركب الكهرباء مثل ما فكيناها، الاضافير لبرا، وبركب هون عندي القدم. برجع بحط البرغي تبعي. طبعا شد البرغي لاتجاه اليمين. نرجع بنركب الإشارة.
بنركبه على مكنة الميتور أول. عيار للإقشاط ما في، رجلاج ما في، بينزل بقرنة وحدة. وبهيك بنشغل الغسالة وبنشوف إن شاء الله شلون الدوران تبعها بيصير. بعد ما ركبنا الإقشاط صار عندنا الدوران 100%. وهيك نكون حلينا قصة الفحمات تبع الميتور. الميتور قليل جدا ما ينضرب ما ينحرق، كتير قليل جدا. وهيك ان شاء الله تكونوا استفدتوا. لا تنسونا من الدعم للقناة.